يعني مع الحمام صحابي، يعني قاعد معاهم نتبحرة، راني قاعد مع الحمام. Voilà هذه البلاصة هذه تاعي وين ندرب les élèves les boxeurs تاعي. البلاصة هذه c'est ال terrain هذا هنا ندرب les boxeurs. وراني اليوم قاعد مع الحمام، راني قاعد مع الحمام، راهم دايرين بيا انا، فهمت؟ وراني قاعد. هذه الدنيا خوتي. لا donc نسلم عليكم كاع من موريال، نقول لكم كاع ربي يحفظكم ان شاء الله، وان شاء الله بلادي تخرج سلامات وهذاك الوباء يروح علينا ان شاء الله، نولو كي زمان. Donc هذه يا خوتي. في كندا هذه راه toujours كيف كيف، الناس راهم كاع ناس كبير راهم يموتوا تو في السبيطارات من هذاك المرض هذاك. وردوا بالكم، ردوا بالكم، هذاك المرض هذاك ديروا له حساب، ماشي ما تقيموش كاع وتخرجوا برا تلعبوا وتدوروا، فهمت؟ انا نشوفهم في بلادنا كيف راهم les jeunes كاع خارجين يلعبوا ويضحكوا. Non، ردوا بالكم، لا ما يلعبها، راهم الناس تموت هنا في كندا، فهمت؟ هم شو قاعدين في حكم الكراسي، قاعدين يكرهن حياتهم، فهمت؟ انا خرجنا برا، ما خرجنا برا نتفسوا شويه، كنا مغمومين في الدار، فهمت؟ هذه هي باش نقول لكم.